1 + 1 يساوي؟ 2. 2 + 1 يساوي؟ 3. 3 + 2 يساوي 5. 1، 2، 3، 4، 5. تفضل ابن سجاد، اكتب 5. 5. وين؟ 5 ناقص. 5، 1، 2، 3، 4، 5. ادري كاتب لي قرنابيط، انا قلت لك رقم 5، 5 رقم. مو انت قلت لي 5، صابع 5، هاي 5، هاي 5، 1، احسب احسب. انت مجنون، بيك شيء؟ مو تبين من قاطك انت، بس هيك، بس هاي سوالفكم، هاي سوالفكم، هاي 5، هاي عمي. سوالفكم. 5، 5 رقم 5، مو كاتب لي 5 صابع. انت اشرت لي، عندي قلت لي أنا. 5 صابع، ايش 5 قلت لي؟ هاي 5. يعني هذا التدريس ما فاد بيك ولا التعليم فاد بيك. وانا وتعليمكم ماكو شيء، يوميا عطله. ماكو شيء؟ يوميا عطله، وين التعليم مالكم؟ عمي 5، 5، بس انا قلت لك انت ما تفيد، يلا روح روح. هو.